اخويا يونس، دابا الوالدة ديالي تزوجات ياك، وانا كنت خدام وهداك الشيء. قالت لي راه غادي نتزوج هذيك، انا ما قبلتش، قلت لها لا، قلت لها بغيتي تزوجي سيري عيشي معاه وداك الشيء. صافي جا هو دخل وداك الشيء، دازت المرحلة الاولى صعيبه، راك عارف جاي راجل وانايا عندي 28 عام، غيجي يدخل عليا راجل وداك الشيء. وبقاو كيدويو معايا الناس وداك الشيء، قالوا لي لا راه امك راه ما دارتش الحلال الحلال. وهداك الشيء، حيت انا المرة الاولى كنت صراحة جاني شي شوية تاقلمنا بقينا غاديين. قال لي دابا ملي سميتو انا حيت كنت خدام وهو دخل، خرجت من الخدمة. دابا قضية ملي انا خرجت من الخدمة. من الخدمة خاص دابا تعاون مع الوالدة ديالي يعني ضروري خصك تتعاون مع الوالد، حنا لان عائلة. الراجل كينفق عليه هو. كنت حاسبو عائلة وداك الشيء. شي شوية هو بدا كيقول لها انا ما نصيرش لك على ولدك وداك الشيء، وهي الوالدة عاودت لي هادشي كامل اللي كيطرا كتعاودوا لي، انا بقى فيا الحال. حيت انا ملي كنت خدام كنت كنعطي للوالده واحد الوالد. النصيب وداك الشيء. مسكين. دابا هو ملي دخل هو والوالدة هو دابا كيدير داك، فهمت؟ ما كيخلصش. كيفاش ما تيخلصش؟ وكيخلص كيعطي 500 درهم الشهر. شنو يدير 500 درهم؟ يعني تيعطي للوالده غير 500 درهم. عطاها مرة في يلا دخل عطاها صافي قطع، ما بقاش شنو كيخلص. قلتي لماماك على هادشي؟ ها؟ شنو قالت لك ماماك على هادشي؟ وانا سكت، الوالدة قالت لي خاصك تخرج تخدم باش تعاون وداك الشيء. دابا انا الوالدة مسلفه واحد الفلوس. شحال سلفتي للوالده؟ كانت عندها واحد 3 المليون. 3 المليون. قالت لي حس انا غوات وداك الشيء، ويقول لها هو قال لها عطية رزقو عطية فلوسو وداك الشيء. ملي قالت لي انا راه لاعبه لي قرعه باش نعطيه واحد 15000 درهم. صافي دارت جابتها ليا. ملي جابتها ليا حطاتها عنده هو في الصانص، خباه هو في الصالون. بقات عنده. ملي بقات عنده انا قلت للوالد، قلت لها فين هذيك الامانة، باغي ناخذ واحد الموطور باش الموطور. نخدم باش تخدم. بكلوفو وهادي. من حقك اخويا. شي شوية وهي تقول لي، قالت لي مشات عنده قالت لي راه يوسف راه بغى الامانة ديالو وداك الشيء. قال لها ماك ما تقتيش فيا. بحال هكا. قالت لي كيفاش ما تقتش، راه الدري بغى فلوس وداك بغى الشيء. فلوس وماشي عيب. ملي عطاتها لي انا خويا يونس، مشيت قالت لي الوالدة سير ديها البنك. البنك. الصراحة ما ديتيهاش البنك؟ ما ديتهاش البنك، خبيتها في الدار. هو اش كيدير اخويا يونس؟ كيدخل البيت ديالي كيكمي. تيكمي. وانايا ملي كيكونوا هما ملي كيجيو من الخدمة انا كنبقى دايع، سول الدري صح. كنبقى الليل كامل وانا دايع. ملي انا خبيتها بحال هكا، بقات انا ما ضربتش، خبيتها قلت صافي باش محسوباش راه عندي فلوس غنبقى نهز منها. مشات لك. ولا واحد المرة وقفت على فلوس. حيت انا كناخذ من عند الوالدة اللي بغيت نحسن نمشي للحمام هذاك الشيء، كنت ناخذوها من عند الوالد. من عند الوالد. الوالدة قالت لي ما عنديش ما مخلصاش. وملي واحد المرة كانت الوالدة في الدار سولاتني قالت لي امدرا واش حطيتها في البنك وحدانا؟ انا قلت لها راه حاطه وانا راه مخبيها في الدار. انت مخبيها في الدار، يعني هو طاح عليها؟ انا نكمل لك. صافي. هو ماشي هو اللي داها لك. هو اللي داها. حيت هو كيدخل البيت ديالي كيكمي. وقلتي هو اللي لماماك هادشي؟ قلت لها حيت هو كان معنا في الدار، كون كانت بيني وبينه انا كان كاع ما كان عليا نكذب على الوالد. تيقاتك ماما؟ حس الوالدة كون عطي، كون ما كذبتش عليها مسكينه غتهز وغتخبيها، حيت هي قالت لي ديها البنك. انت ما ديتيهاش وانا ما البنك، ديتهاش خليتيها في البنك. البيت شبرات لك. خبيتها بواحد البلاصة في البيت، وانايا ما عرفوش كيدخل كيكمي ليا في البيت. حيت هو كان كيطلع السطح في الاخر ويدخل ولا كيدخل شنو ليا. المطالب ديالك؟ المطالب ديالي درتي شكاية؟ درت شكاية، قالوا لي خاصك الدليل وهذاك الشيء. درتي شكاية براجل امك؟ قالوا لك خاصك وليد الدليل. دار جا لابيجي وداك الشيء، وقال لهم راه قال لي انا حاطه في البنك، وبقى كيقول كيف داير يدخل ويخرج في الهضرة.